short term ka دق نستيو እዚኦም حمامنا ሕብረተሰብ እዮም ነዚኣቶም ምፍዋስ بقلل مشالو you know what I mean أخلا you have full control of نتمجبي كلامله كم يركن مشالو فيزيكال زي تخلى عند حركة يمكن بخبرهم اليوم زجزو بخبرهم كم يركن مالتي كفوق كن الزارب عندنا ناقن كابت تعيز موت أتكفو كرداد محبرتسب نسخ الليل كي حيش سلام لما عالتخا ميكافيلينيزم and psychopathy discuss نقبرنا انتاين زين كلتين ميكافيلينيزم and psychopathy ميكافيلينيزم كابتي بنيكولو ميكافيليا زتت أحفة طبيعتنا يدك سبات مالتيو استبقسيو ميكافيلينيزم is أبرسخا استراتيجي توتص علامات توتص نابنت زمت زلو 10 عامت كنز جنزب كحزي زبل جول نحر لك أخوينو ماما say heart بوزن هيك مش sweetheart جول أجندة ن10 عامت 10 or 5 years from now كنز جنزب كحزي إل كان حرب حان أنقول أجندة نحر لك أخوينو بلان نحر لك أخوينو نز أجندة زي بخمية تجبره سمعتات سب زي قدس ناي سبات سمعت قدي خارخة قتيل كارخة قبيت كارخة نزي علامة زي نخد تجبره أكون النت كتلبسه كالواقع خفيل قات تجبره مالتي زي ميكافيلينيزم يبهال بقى استراتيجي manipulation تدقيمك نتك استراتيجي نخد تكبر it could be at the expense of life مالتي life ناي سبات هيوت جزية عدمة resources ناي سبات كميركات مزمز زحسب manipulative tactic use خون زلو Machiavellianism came from the Niccolo Machiavelli عينت مالتي كم عينت attitude زلوهم سبات بزيحهم أبتي سمودة هذا زمن كأصل زلنا ديو ولا I don't know it has been كم زي خب قدم it has been probably نحنات awareness اللو عد مثل زلنا نري لنا نخون عملت خب قدم كزمري I know but now norm كوينو حج كم normal بقى مسح درار كم أخوينو تي أحنتي خاني psychopathy is psychopath مالتي بقى هنجي زين بحر زين كلتا بحري زين نزسب نزيهم دك تبعتيو قبل علي دك استيو ناي هيوت بهيوت نزخ في الوانزلو مالتي زين كلتا بحريات Machiavellianism and psychopathy دليتات كاخ ميجر كاتا تكبر at the expense of anything psychopath كا بقى سمعتات يبلو من قصع ولاد كا أمقتال مالتي أتي ولادو نقتل زجبره أتي قبل عل سبيتو زلوا تصلقي كابتي أبدك زلوا فقري أتصبي أصل بزح نزين خو نخجبره حيله كوينو ودفيت كوينو مالتي hate is very powerful feeling very powerful energy it's negative but very powerful نحرن إكس كاود ما نعددك خا كابتن دك خزلوا سمعت تسأل عن حركينك you get the power دك خان خد قتل بزي وعلى حدار مالتي ودما مقتال زي كونه هيوتهم ولا أنت زي حكايو أنت زي وسد كايو تساقيهم نتنقلوا أسبيزا أيتقدس اللومن أنت هيكبر عدك أي تبلن كحجزاسك دك أي تعبيهم على أي تبلني خا as long as you inflict pain قبل الديوم that's بقى power نعها okay psychopathy هجي كابيز متزلو زي بحرزي إذا بحرزي كابزي رستل عليه كونن بمسحته كزي خا كابدك تبعتي يدمت هجي انتهي جرا تخون انتهي تلز بدلته قالك جرا تخون زبل كابتي أب كله نسمعه بحريات نايتهم تعذبتي ويدمانيتهم دك تبعتي عندي خوين زلو جلس لز جبرتي 5 كيلو وازلو قال أي جبرة نقتلت بتصح قال زجبرته يلن زي أمكن they have the sense of God بقى they are God they have to punish people not people especially women that are vulnerable سبيتي ويدما قرعة نتي كاب دخم زبال نوعي زقازو
حجي إذا خاب ناتو مقصل تاي زخون زلو تاسبيتي ያው በት መጽሐፍ ቅዱስ ሰበይትን ሰብኣይ ያተፈጢራ ሰብኣይ ምስተፈጥረ ነቲ በይኑ ክኸውን ስለ ጽቡቕ ዘይኮነ ኣምላኽ ሰበይት ፈጠረሉ ስለ ዝብል በቃ ንዓይ ከተገልግለኒ ኣትፈጢራ ዝብል ናይ ሃይማኖት ወይ ድማ ናይቲ ቅዱስ ጽሕፋት ዝበሃል ኣብ ኣእምሮኦም ክስታይ ኣሎ ኤክስፔክቴሽን ኣሎ ኢንታይትልመንት ኣሎ በቲ ኸ ካልቸር ሰበይቲ ሰብ ንሓዳር ንሰብኣይ ጠጠው ተብሎ እንበር ሰብኣይ ደኣ ሰብኣይ እንድዩ ሰብኣይ ድላይ ይገብር ሰበይቲ ኣግነት ሓዳር ኩሉ ሓዳር ሰበይቲ እንድሕር ኢንዲፔንደንት ክትሓስብ ጀሚራ ነብሳ ቀዳምነት ክሰርሕ ጀሚራ ኩሉ ሓዳር መፈረሰ ነይሩ ኩሉ ሓዳር ኩሉ ጠጠው ኢላ ዘላ ብሰበይቲ እያ ሰበይቲ ተፀሚማ እዘን 34 ዓመት 20 ዓመት 10 ዓመት ዝገበራ ደቂ ኣንስትዮ እንታይ ተፃዊርክን እንድሕር ኢልካየን piece of garbage كم زغيرني بقى عندها حقائق كمان لميدون أو ستة حقائق زعل الكاجلين أتي نتحدار أو نخبر ويد ما حدار لني ويد ما ستون صرت عملت بحدار غيرهم كتب لهم أتي أسبيتي بزح حرقتات لزجبرت بزح قريتات لزجبرت تسبيتي خمو تسوس جبر جيجاتات أنت تجبرني را تحدار قدم هذا تش مبرنير سبعي عم تتصورانير ولا سبعي تأميتك خماني بقى سبعيني إيدكي تأميتكي بقى جمر يمسؤول صوت صوت ولا حنتي يبلك بقى تأميتكي ويد ما بسرحكي ودي دحر أدوي لكي كم يقبرنا صوت دك نستينا حزنا زلنا نتي relationship سخي كم تسوم زقبرون تتقبرني يركي على متقم تلت نيرة reality speaking honestly speaking معناته reality حنتي قبران زين ناموت زبصح حنتي قبران من حنتي قبران in fact حنت زي تربح كونتو نحركوينا حنت عوالا كنترو مرون نحركوينا السبعي ينعغاين سبيتي أي قد سلاني ونفس هذه تلع الكفتي ولا حنتي تمات زي بالله بس هو قالت تخينا خلاص خير اللي زي أسي يرشيل اللي زبل زي إنجن عوتات دك مستيوس لزخونا ambitions اللون أجزاء سو free dependent thinking بدما التحساسبات لزلون أجزاء سن goal ambition and plans لزلون بتناتهم فكري سلا entertain زي جبرة بقى بحضر مسأتون treat يجبرون حما أكيدا mistreatment they take them for granted بقى حجر عسبر عترقيري عندي بجزان دي الله أبيك تخيدي لهم miscalculation يبهالزي abuse يقبرون شو السنك أي وهلا نيران withdraw مسكبرة كستايخون shut down يقبر أمرهم glitch يقبر رأسهم مالتيو كهيوتهم كأني بقى زرمو يأتوا تي هيوتهم أملخ كأن حر زي المساخان حر سبيت خابد الكلام وندحر يفتك ما الآخر حقك تأملخ ون قصو يرحق لك سلام تسأن guilt له نفس خمس لا له صموا له كله تربحات مسبيت زمت مالتيو مسبيت زمت ربحات كله كاتوف مسكونة على تصنوته شعوب بقى glitch يقرو من لايف 9 يوم زلوا ولا 8 ولا 6 عرفت ولا معلم مالتي يا كنت شحن علت كي ترفع يذكروني مالتي صلمت ولا ابش غاران امستناتو أتيوم عرفتهم مسكود خاء عرفتهم يراسنوهم كلازينا لو ما نستدخل زندين بلهان مهنياتو كنت أديتاتنا تصور أذن برا عين تصورني نعج شو كون يوم يراسنوهم أما استنا بقلمرني أتو قال يوم كأدراجن قالن يجمرو جاتن قالن ويد ما زخني يكون ناركوتيك أبي أتو يوت زرمو منفس أملاخ رحقهم برخت موجس أملاخ رحقهم شعو only thing تي مركبهم سلطة أحل زلا حزامها نتا عفت مركب زلوا كله حزامه قطع لي أمزللي هو اللي حزامه قطع له يعني تو يا خاب تسفاز قرص عصب يخدمنا تسفاز قرص عصب حدا جنيه when you have nothing to lose and you have no hope instead of looking inward أو طريقها نفسها أنا سنت أبديله أنا استتصممات النية كم زجيرات لي حجس بقى تخيد بقى سلام تركب أنا خاني كابست ماهيرة حد شيوت كجمر أيبلوني
they want to take you down. They want to take you down. Especially ጽብቕቲ ተኾይንክ እሞ ነብስኺ ተልዕሊ ጽብቕቲ እንድሕር ኮንኪ እሞ ካልእ ወዲ ክጥምተክ እንድሕር ጀሚሩ ወይ ቴሌፎን ክትዕልል እንድሕር ጀሚርኩም ምስ ካልኦት ሞ ሪሌሽንሽፕ ካ እንድሕር ጀሚርኪ በቃ ድሕሪ ሳዕሪ ትቆርላ ሓነ እንድሕር ሰብ እንድሕር ኣቢልኪ خلاص ካልእ ክቐርበኪ በቃ ከምዚ ናይ ገዛ ርእሶም ንብረት ካምሻላ ኣታችመንት እንድሕር ፀኒሕካ ካልእ ኾነናልካ ዘይትደሊ ከምኡ በቃ ናብ ዕሸላዊ ስምዒት እዮም ዝኣትዉ they lose their mind because unless they have you nobody can. If they can't have you nobody can have you. عين تورس اللهم مالتي هجي بخمزي obsession أتوم they plan for murder. They plan because بدحريا هيوتي بلومنيا ساعة هيوتهم نيرا هيوتهم was full of joy full of thing. Now things start to بقى shift أب هيوتهم like نسان نيرا تسفهم أب هيوتهم that's it بدحريا كل ነገር ጽልምቶም كل ማዕጾ ይዕጾም ናይ ኣምላኽ በረኸት ይዕጾም ብደገታት ሲኦል ክውሕጦም ይደሊ yeah that's the worst feeling ከምዛ ይሁዳን ኢየሱስ ምስ ተሓዞ ዓለም ጽልምት ዝበለቶም ኸይዱ ሻቕ ዝበለ ኮም ይኻዚ ካሕዳም ወይ ድማ በዳሊ ኩሉ ግዜ ሰላም ናይ ልቢ ይብሉን ዕረፍቲ ይብሉን ካብ ዝገደደ ካብ ዝገደደ ናብ ዝኸፈ እዩ ዝኸይድ زي تنسحها أما خد الرم ندحر reflect زي جيركا accountability ندحر زي توصل كوينكا that's it you continue from one fuckery to another you keep fucking around and then you find out you lose it أجي قال لكم بحجي كون ذل لكم مالتي بجكا سويتي قال هي وتزي بالكم ولا حرة حمسة شخص كيت فالله خيرو من يتحتاتي حنت زي تفلت أقوال كيد كخسع خندزة أشحال كتدفع الله كم أفريقيا هيدكم زي تفلت وقال كم سأنكم أبزي كيدكم أفريقيا بحمسة شحب قلمة أنا استتهم صوصي ها قدامي نقر you know قال نستيتي تقلامكم زي كونت فكر مخانا انت حرت مرعيا حدارين سدراين كم تبل أتكونديشنين أب سدرانات أنحنا معرخ ندي لويال كم زخون الناس لا تفلتوا يخون كساع خندو إنفستيجيركم نسيت تفلتوا أسبيتي تدفوا أمبر كم زان عائلكم كيركم زت فاخم وتأشحات جنزبس خم زان حاليكم بقى نسدر أخم زي حجزا نسدر أخم زي يسد اللوم نعاخ أخم زم هيروا نعاخ أخم زتيوا قال تفل بقى as if سخاتكم كم زي تناي charity لكم زجبركم وقال ماله نرأسكم عجوز أرجانكم كتوراكم كولدالكم كتأجحلكم كتصريالكم ما بخسر حالكم بناس إلكم كيدكم كنترول كتجبروا حنتي نايف حنتي زيتفلت vulnerable state زلا نتزلكم leverage تدقينكم كيدكم كنترول كتجبروا إلكم زخيركم نتزلاتو opportunity unfortunate circumstance تدقينكم كم رقبيت أبتاشم أبقى بينا خطوالكم كيدكم سخمزن عائلكم حاليكم خستايز جبركم كينكم تزاروا بزيوتيوب you're telling us who you are ما نمخانكم يوم تقول صرنا زلكم بر مرعى خطأت خلخا موسو خطأت خلخا قال منيا عاصمة التعبابية انت عينت personality اللوا انت عينت like can I handle her toxicity can I handle her bad behavior can I like how is she for marriage دك اي صبو يا تعبير ليدو اذا بالحاله sound minds اللوا اوكي ساتون قل هف فيلكم كيركم ابزي بقى كم تقبروا سلست ربعت لكم ابزي فلتكم بقربه مالتي ابزي unfortunately you have issue sexual comes in ties بهال زي erectile dysfunction كلامنا مش هلا خمسة سباجيت تغلل تبل كبلو كقبري كلني مسبيت خدقسي كلني حاجة أبز كله مخالمس أبيهم كلامنا كيدهم حنتريت فلت قرعة كلامنا كاب vulnerable state زلا خيرهم يمرعوه شعوء أو كبقى كتنسوا أدرايف تونو كلامنا السن كأكل نجار مسفلتة يقدفوا مالتي كم زيت الموتريو كتزاربون عليهم دليهم كتزاربون عليهم بقى زغلو أكم زغلو تطوع كلام كأتين دلنا جن بقى هم إلى نايزاربان عندك مستيوزلوها حججن بقى دفع في أخونا بقى you push us so hard أبصد في بقى صد في you pushed us يعني made us talk we know من تاي حلف الله محزنان حواتنا من تاي حالفين ملك عن صبوا أزنا رمضان ما داقيركم من ترميسان وينا بالعرق ينكم قاهم زخت بلو قلمله حواتي
እተን ኣብ vulnerable state ዘለኹን ዘይሓልፍ ጸልማት የለን ዘይወግሕ ኸ የለን ከምዚኦም hopeless ወላ ሓንቲ ኣብቲ ዘለዎ ዓዲ ሰበይቲ ክማዓት ኣንስቲ ከለዋ ናባኽን ዝመፁ ዘለዉ ኮንትሮል ክገብሩኽን ዘለኹን vulnerable state ተጠቂሞም ከብሉ ስለ ዝደለዩ እንተዘይኮይኖም ፈትዮምኽን ወይ ሰበይቲ ስለሰኣኑ ኣይኮኑም ፀገም ዘለዎም ፀገም ዘለዎ ኣርሒቑ ይዋሰብ ዝበሃል ምስል ኣሎ that's the reason ስለዚ ቀዲፍክን ክተብልኦም ኣለክ እንቲኦም ሬድ ፍላግ ዘለዎም ቀዳምነት በቃ ኣርሒቖም ክመፅኹም ከለዉ ከም ሬድ ፍላግ ረኣዮ ኣንተ ኮይንካ ዳ ኣብቲ ዓዲ ሲኢንካ ኢልክን ሕተቶም ኣብዚ ገሊኦም ቆልዑ ገዲፎም ገሊኦም ኣደደቆም ገዲፎም ገሊኦም ከኣኒ ምዃን ኣብይዎም ኣብዚ ገልፍሬንድ ሒዞም ምዃን ምስ ኣብዮም ውሑዳት እዮም እቶም ናይ ቀደም ስዊት ሃርት ወይ ድማ መማህርቶም ዝነበረት ጓል ዓዶም ዝነበረት ጓል መን ምዃና ኣፅኒዖም ተኣማሚኖም ዝኸዱ መፅቡቕ ሓዳር ዝገበሩ ውሑዳት እዮም ፐርሰናል ዝፈልጦም ማለት እዩ ዘየለ ይኮነን ከይዶም ብዙሕ ፅቡቕ ዝገበሩ ኣለዉ ብኣፍሪቃ ከይዶም ወልዳን ነዚኦም ካብ ሓዳር ዘለዉ ፅቡቕ ዘለዉ ኣለዉ ወልዳን ኪፕ ኢት ኣፕ ነቶም ዘይትፈልጥዎ ከይድኩም ሃፊልኩም ክስታይ ኮይንኩም ኣብዚ ተብሉ ሽዑብ ዝምስ መፃ ዝገድፈኹም ገለመለ ኣብዚ ከም ቪክቲም ኮይንኩም ኣይትምፁ ኣይትዛረቡ መናቆርቲ መጣቆስቲ ኣለኹም ኣብዚ ዩቱበርስ ሰብኡት ናይ ሰብኣይ ኣፍ ኮይንኩም ትዛረቡ ደቂ ኣንስትዮ ከኣለና መልሓስና ቀሊል ዘይኮነ we can speak for other women because we know what is happening ሓሜናት ንዓና ከማን ሓሜናት ጌርኩምና እዚ ፕላትፎርምና ንኻሊእና ክንጥቀመሉ እንደሊ ነርና ኣፕሊፍት መግበሪ ቢዩቲ ፋሽን ንኹም ኢና ክንጥቀመሉ እንደሊ ነርና ግን ከመይ ጌርካ ህዝብኻ እንዳተጣፈአ ኣሕዋትካ እናተቐትላ እንዳተሓርዳ ከም በጊዕ ከመይ ኢልካ ፋሽንን ብኻልእ እንትሓስብ ያ ሶ ኣትናትኩም ጭርጭራ ዓበረ ከም ንኣቱ ጌርኩምና we will continue until you guys stop fucking around okay ሕጂ ግደፍዎ ነዚ ኸድካ ድሕር ኣእምሮኹም ጥዑይ እንተዘይኮይኑ ሞ እቲ ሎዝ ምግባር እንድሕር ሃንድል ክትገብርዎ ዘይትኽእሉ ኮይንኩም ከድካ ምውሳብ ኣርሒቕካ ምውሳብ ግደፍዎ ዝድንግፀልኩም ሰብ የለን ተገዲፈናኹም ኣብዚ መፃ ዝድንግፀልኩም ሰብ የለን ንዓን ሓሊኹም ኣይኮንኩም ተብሉ ነቲ መርዓ ከምዚ ቼክ ሊስት ኢኹም ትርእይዎ በቃ ገይ ከይትበሃሉ ንቡር ኣይፈተነን ከይትበሃሉ ከም ቼክ ሊስት ከምኡ ኢኹም ትርእይዎ ቼክ ሊስት ጌርካ ኣይተምፃእኒ ኢኻ ጓል ኣንስተይቲ ከም ቼክ ሊስት ይኮነት she has her own bodily autonomy she has her own mind independent thinking ካብትናትካ ቼክ ሊስት she has her own check list ንስኻ okay ክትቋመር ኢልካ ንድሕር ከይድካ ተቆሚርካ ተበሊዕኻ መምፃእካ ኣሎ be ready ንምውዳቕ ክትዳለለካ ድሕር ንፍትሕ ከጋጥም ኢልካ ብሓንጎልካ prepare ንድሕር ዘይኮይንካ ሓዳር ኣይትእተው ንኽትቀትል ንኽተብል እንድሕር ኮይኑ ኣብ መወዳእታናትካ vengeance ብኸምኡ vengeance ክትኣቱ እንድሕር ኮይኑ መደብካ ሓዳር መውስቦ ኣይትእተውን ዘይትፈልጣ ኳል ኣይትእተው ወላ ንትፈልጣ ከማነይ you can grow differently ድሕር 10 ዓመት 10 ዓመት ኣተሓሳስበኻ ክፍለ ይኽእል okay ቫሊናትካ ክቕየር ይኽእል ማይንድሰትካ እትናትካ pace of growth ክቕየር ይኽእል ትፈላለ ትኽእል normally with grace ተቐበልዎ ምስ grace ኣምላኽ እንድሕር ሰብ እንድሕር ተፈሊካ ኣምላኽ ኣይፍለየካኒ okay ብዓቕሊ ብጸሎት ቤተ ክርስቲያን ከኣኪዱ ኣይትኸዱን ኢኹም ቤተ ክርስቲያን ኩልኹም ደቂ ተባዕትዮ ኣንስትኹም እዮም ወጢጦም ዝወስዳኹም ኣይትኸዱን ኢኹም መጽሓፍ ትንብቡ stop going to shisha places and ናይ ቁማርን ናይ ክስታይን ግደፍዎ እሱ ኸ ኣይጋደደልኩም ኣይ ናይ ሰብኣዩ ወልፊ ዘይብሉ ኩልኹም በቃ ናይ ቢራ ናይ ወልፊ ናይ ገለመለ ኢኹም ኩልኹም በቃ you operate with addiction be addicted to God be addicted to your self care ተነሕዋተይ ከ ሰብኣይ ብውሽጢ ዝነብዕ ገለመለ ትብላ ሰብኣይ ኮ ውሽጢ ዝነብዕ እምበር ብደገ ኣይነብዕን እዩ no ሰብኣይ ውሽጢ ይነብዕን እዩ ሰብኣይ እንድሕር ገንዘብ ወዲኡ ወይ ኣብ ደገ እንድሕር ተበዲሉ ወይ ገለ እንድሕር ቆሲሉ ቃንዛ ተሰሚዑ ኣብ ሰበይቱን ኣብ ደቁን ይዘውፅኦ ኣባኽኒ ምን ይንዝብል ኣባኽኒ ዘውፅኦ ቁስሉ so be careful okay ሰብ እዚኣ ትብሎ ዘላ ንብሕጊ ዝሕትት ዘረባ እዩ ان فري سبيتش አይኮነን ትረጥ ያትገብር ዘላ ኢንፎርሜሽን አትብ ዘላ አድቫይስ አትብ ዘላ ሓሰብ ከመገካ ተቆጥሎ ስለዚህ
أنا زفلت سبات تزاري بلغو أبتعدى زلاتو لو يركب كنزب كساراي بعد كان أنت وحارس أبتزلاتو بوتا حارة ريد لاين زبحلالو منقست بزعب خايفلت أنت أنا سمو خانكا evidence تبو عندنا شمكا ريكورد قبلك أنا بزغور بوتا مستمزقبخ أنا أتكا ريكورد يتسألناه مالتي زي عم قبران نخل نخو بعد كاو حاليفو جن استبو زلا ولا أبرسو حسيبو زي فلت قوال حد إذا سبع مسحرقة أما علاقة تعورة تخليها إن عبنك نعاخد جوب كويس معك هو بس it's funny نعاخد but نزحنت معت نزحرقة سبقن أما علاقة عورة خلي أحنت معت نزحرقة نحنت حرك عن تراي كم زبال ولا أبرسو حسيبو زي فلت زي فيديو زي زلو زي فيديو تأزل قوال كده عم تكبر تخليها so أقدر يكونن مستعد ما أزخير يكونن قلعان لا تبيت تزارب زلا مخرج حاسباته I don't know أنا نبعلي زاربية إذا كنت ترى ناي موت ترتي بعد information هتبزلا أنا حسب كم يقعد أقوله إن أنا كم حبرسب كنك قتل الدعاءات نازلا ما تقوم تبين ده عليه خير تمودات كم ده عنده وفرتي لذي كنك قتل دغدلك نازل خير what is it دليل زلق سنتايو إن زين حبرت سوا زيهم كازيم فلاي زين عبيزي وركم سوا زين أنا استبع بها سلامتاجي تزاربا كم دعات كم تخلصي إن سبعين كتالات بزلا كاب سخف منتاخ مساكن سلز نزخ كتزاربا له هيدخل عنده عقب كتب لا يدخل عنده ويتم سبع حيمانات أبزع بحيمانات سبكو كم سنة لكم ما بتيك توك نتشوفهم كل سو عقب يتبوا so I guess it's sad to be honest it's sad but yeah we're gonna do the best أنا بعمي كبوبوز خلنا نقبره I'm just gonna جنزب كتر راح تخسر that's the only thing جنزب كتر راح